الناس اللي كيفكروا يديروا تجميل الاسنان، اول حاجة كنشوفوا واش محتاجين تجميل الاسنان او لا، لانه ولينا كنشوفوا واحد la tendance ديال انه غندير les facettes او لا غندير هذوك الرقائق الخزفيه ديال السيراميك، alors que غير حيت صاحبتي دارتهم او لا حيت شي واحد دارهم او لا جاري دارهم. واش انا محتاجهم ولا لا؟ les facettes كيداروا الناس اللي qui ont l'indication انهم يديروا هاد les facettes او لا تجميل l'esthétique dentaire، تجميل الاسنان بطريقة عموميه. الناس اللي عندهم السوسه ما بين السنان، الناس اللي كيعمروا هادوك السنان entre les dents وكيبقاو هادوك العمارات كيصفاروا كل 3 سنين ولا كل 4 سنين وكيبقاو ils sont obligés انهم يعاودوهم، OK كاينه l'indication اننا نديروا هادوك les facettes. الناس اللي عندهم بالنسبة للسنان عندهم قصار او عندهم des dents كنسميوهم résiformes، كاينه l'indication. الناس اللي عندهم ما عجبهمش la forme ديال السنان ديالهم ولا ما عجبهمش اللون ديال سنانهم وداروا التبييض او لا ما صدقش ليهم ولا ما بقاوش باغيين يعاودوا التبييض، هادو حالات اللي كيخليونا انه نديروا تجميل الاسنان. اما بالنسبة لشي واحد سنيناتهم مستفين ومقادين، التبييض غيكون كافي.